السلام عليكم. الغرزة دي من الغرز المميزة جدا في عمل الشنط والبورتفيهات والبوكسات. أول سطر بنبتديه غرز من الحشو، لازم يكون عدد فردي، والشغل بيبقى في الغالب داير ما يدور، والشغل بيبقى عبارة عن غرزة حشو في العين الخلفي، والغرزة التانية حشو عميق بنبقى أسفل الغرزة بتاعت السطر اللي فات، وبعمل غرزة حشو عميق مرتاحة. والغرزة اللي بعديها تاني باجي بسيب العين الأمامية وبدخل في العين الخلفية للغرزة وأعمل حشو في العين الخلفية. وبعد كده الغرزة اللي بعديها بدخل أسفل الغرزة وأعمل غرزة حشو عميق. غرزة جميلة جدا وبسيطة، والنتيجة بتاعتها جميلة جدا. أنا دعاء محمد، ودي قناة في عشق الكروشيه. لو عايزين تشوفوا طريقة الشنطة بالتفصيل انتظروني على قناة في عشق الكروشيه قريبا. سلام عليكم.